خوتي السلام عليكم، مرحبا. راكم عارفين معكم خوكم عزيز بوزي. ديما كنقول لكم اللي ما مابونيش يدخل يتابونا مع خوكم بوزي، بلا ما تنساوش التلميسات مسو commentaire الزوله القبيح، حنا ما عندناش المشكل باش تجي مع تلقاو راسكم الفراجه. خوكم بوزي ها هو جا. ديما كنقول لكم قبل ما نبداو الفيديو ولا كنبغيو نختمو، اللي مريض دعيو معاه الله يشافيه، اللي في الحبس دعيو معاه الله يفاجئ عليه. اخوتي حيت حنا راكم عارفين دوزنا الحبس بمعاناة وكنعرفو حق المجو اللي مطرقين عليه مسكين. دابا حنا عارفقنا وخرجوا نمشيو فين بغينا، واحد اخر مسكين راه مرقولين عليه ما عليناش. هادي واحد 15 يوم، 15 يوم خرج واحد انسان خرج من الحبس، حيت هو ديما في الحبس، ديما بنادم ما كيضربش 20 يوم. قبل اللي قبل من هادي كان ضرب 16 يوم ولا طاح 3 شهور، عاوتاني دابا ضرب 15 يوم وداوه. هاد داوه علاش؟ شو بنادم تعاود ما يخرج وعارف. هو اللي عاود قال لي خاي عزيز كاين 22 في البيت، 21 20 6 كينعسو في لاكار، و6 من التحت و6 من الفوق. هو عارف هاد الشيء وهكا كيقلب على الكحله. شنو دار؟ مشى السكر. المهم راكم عارفين ام الخبائث هو الشراب، باش حنا بعدنا منه. شت كان مشى كيدرز مع واحد الدريوريه، ضرب واحد البويزه لهنايا طيحوه، شبكوها مع واحد 4 20 هذاك اللي تضرب. المهم داكشي في يومين كيجيو مورا بالشفاري 5 بيهم عيد دابزو مع كينكو، ولكن هو اللي كيقلب على داكشي دارها راسو، يعني كيقلب على المشكل. انا الحبس ضربتيه وضربتيه وشحال دار 22 قبضه ولا اكثر اللي دار، وكان كيجي باغي يجينا يتمدوز معايا مسكين، ماشي هو ظريف قلبو كبير. شنو هو بنادم عاود كان معايا في القرية، ضرب معايا في عين عيشه، ضرب معايا في خنيفره، ضرب معايا في بوركايز، ضرب معايا في عين قادوس، وظريف. ولكن تا هو بحالنا من الزيارة من الطيارة، غير هو كيكمي. انا راكم عارفين حمد الركبي كندك وما كنكمي علينا. جا مورا هذاك الدريولي اللي كيقلبوا عليه، سمع هو الخبار مشاو هزا هو الشفرة هادي فعاود ما يسلك الامور، لا كيقلبوا على الكحله، خصو يتوعر في الحبس 20 24 26. المهم السمانه نمشي غير للحبس، ما عزيزش عليه بنادم الحرية. هذوك شكون اللي كيدير غير مكلخين، بنادم مكلخ. علاش هو مسكين كيناس غير في الزنقة، في الزنقة وهكا بنادم ها في الزنقة. خدم على راسك، ازرب صحيحتك، كري وانت بخير. شوف شي بنت الناس ولا ما كيعرفوش يدير، كيعرفوا الحبس. الشفرة مشات نقلب عليهم، قلب عليهم تلاقاو واحد جوج دريوريه صحابنا وكنعرفوهم، اللي قالوا لي شنو خايف. راكم عارفين كطيح البقرة كيقواو الجناوه. فين قالوا له فين غادي؟ قالوا غادي نقلب على فلان وفلان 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 5 بيهم. الدراري بعدنا هادشي صاحبي، كبرتي في الحبس، طبتي حبس، بعدنا خبعت المصيبة. ما كانش واحد الشفرة دايرة من تحتو، بغاو له الخير. انسان ملي يهضر معاك الا كان بعقلو، ملي يهضر معاك واحد جوج الرجال ولا 3 يقولوا لك اجي فلان واش ما شبعتيش من الحبس؟ راه طبت حبس. واش كاين شي احسن من الحرية؟ لا. دابا راهم مرقولين عليهم، كيهضروا معاه باش بحال دابا يدخلوا له الهضرة لدماغه ويمشي يحط داك الشفرة ويبعد من المشكل. هما داك الهضرة اللي كيهضروا معاه تدخل من هنا وكتخرج من هنايا، نبقاو معاه قالك شي نص ساعة مع بالهضره وهادي. مشاو بحالاتهم ومشى بحالاتهم، مشى فينا يمشي يقلب على داك الدريولي اللي وقع مع المشكل. مشى بقى كيطوطح كيقلب من هاد الدرب لهاد الدرب لهاد الدرب، ما خرج حتى شي واحد. بحال ربي تا هو دار له مسلك الخير، ما يخرج شي واحد ضاربو شاقه ولا قاتل شي واحد. اللي خارج على الحومس وقال لك عاوتاني يمشي يقلب على 20، قصدي خاد السوق اللي كيلبسو كيدورو ويقيدو كيدورو غير على الفاني، سرق هذا، ضرب هذا، سلم هذا، خمش هذا، نهب هذا. كيجي. مع زبانية ال brigade، مع قلاباك والماترية طراق يكمشوا فيه. عارفين حباس ومشغول تا هو، الدباس ديما، الدباس ديما، المضر طراق. شفرا داير هنا، تفو، طيحوا على الارض، كتفوها مصيبة الكحل. اش كدير بهادي؟ شاف واحد الدري صاحبو هو دار مع الحبس، صاحبنا كان شاف مسكين هو كيرغب عليه. اخوتي هضره ظريفة، زيد تطلع يلا الدري الانسان هذا غير غاب عليه تا هو كتب، وانت شايفو داينو شفرة واش غيتلقوه. ما تقول هذيك فاش شدوه راه من الخير، كان كنخرج شي واحد من ديك الدري اللي وقع معاه المشكل، وقع الضرب، وقع الحماق، وهادشي كله علاش؟ هي الخوا الخاوي. مالك شتي فيا؟ باش ما شتيش فيا؟ صرفتي معايا انت ذاك النهار، وهي هضره كلها ثانية. انسان عاد خارج من الحبس 15 يوم تقلب على الكارثة، وكان كان غير مازال عين قادوس بعدا اللي نقولوا بلا كيدبر منه، غيبيع النيبرو، غيبيع الحشيش كذا، هادي غير رهبج غيدبر ما يكمل، يدبر في بياس في السنة وكذا. دابا تصور واش هو عاد قال لك 21 22 اخي عزيز ولا الحبس؟ علاش كيقلب بنادم؟ قلبي على الكحله، شحال دابا يعطيوه على داك الشفرة؟ دابا غير كيبداو بلا ما يبداو 4 شهور 6 شهور د الحبس، هو شحال يعطيوه؟ يعطيوه مسكين عام ما كاينش اللي يتبعو، عام ولا 8 شهور ولا 6 شهور ما كاينش اللي يتبعو، هو كيعرف يدوز حبسو. لكن في هاد الزمت كتدخل لل cellule وكتلقى ال cellule عامر، خصوصا ملي كتكون ex بن ex، يجي عندك حل يتسوق لكش البشر، ميهضرش معاك بنادم كاع، تولي تسعى الكارو تما كيفني، خليك غير في الحرية ديال الله، عايش مع الرجال كدور واكل شهر، بنادم ما كيبغيش داكشي، كيبغي يقلب على الدمار، يزيد يدمر راسو. 6 شهور ولا 8 شهور ولا 4 شهور ولا عام، لا عطاو البنادم ولا 10 شهور يدير يدوزها في هاد الوقت هذا. ما كاين لا يدبر، ما غيبيع حشيش، ما غيبيع نيبرو، حيت ما كاينش داك الشيء. معلقه ديال ميكا، معلقه ميكا صغيرة قد هكا كتباع بجوج بواكيد ماركيز وما كايناش، مابقاوش كيدخلوا طباصل الميكا، مابقاوش كيدخلوا. وبنادم مازال كيقلب على الكحله، كيقلب يمشي الشفرة ويمشي يدابز ويمشي للحبس. شنو غنقولوا بنادم؟ الميداليه ذهبية، حنا غير بدنا وسالينا من هذا الشيء. شنو ما يعذبش بنادم مع عائلته ولا هادي ولا هادي، واخا يجيو لعندو ولا ما يجيوش، كتبقى الهضرة. شنو غايقولوا وحدين اخرين؟ غايقول لك عاجبو الحبس، كيعيش في الحبس. صحابو يقولوها، صحابو اللي كياكل معاهم ويسكر معاهم ويمشي معاهم ويكمي معاهم، يقول لك هو عاجبو الحبس، جاي غير البرد. لا فاطمة يقول لك نبغي يعفو عليه وهادي ويشدوه الانسان ويهضروا معاه، قلب من هذا الشيء وهذا. ملي كتبقى تهضر مع الاول الثاني الثالث الرابع، بنادم بحال كتجمد وكتبردو. هما لا، ما شنو نقول؟ حتى هو عاجبو الحبس، ديما في الحبس، كبر غير في الحبس. تقولوش بنادم الله يعفو عليه والله يهدي بنادم، عندهمش هذيك القاموس، كيبغيو يزيدو يعقدو بنادم. بصح بنادم كيسمع ديك الهضرة كيزيد تا هو يمرض، يزيد يمشي للشفرة، يمشي يدابز، شو كلشي الخوا الخاوي. كان الخير شحال هادي في الحبس ملي كان عين قادوس. دابا راه خيسبني بنادم ندوز بحداه ما نتسوقلوش كاع. علاش؟ عارف التالي شنو كاين. كان كيمشي بلا من la PJ، كانت شحال هادي الماكلة كتدخل الدجاج اي حاجة، العين تاني الكفتة الكبده البيصاره الحريره كلشي كيدخل. دابا ماكله من عندهم في الصباح كيعطيك بغيكيطه صغيرة مدهونه بشوية ديال ال confiture والزبده وكارطون د الحليب، حليب ميكا كيعطيها لك في الصباح مع الوحدة. غتصنت هادشي في la PJ، عاد راه يديك بها يمشي من الكراج مع الوحدة كيعطيوك باكيطه صغيرة فيها شوية ديال كدا وبنانه، وفي العشية كيديروا لك بيضة ومنعز ديال 40 ريال. هو بنادم وكيسمع بالخير. في ال civil وكيمشي. هادشي كيبدا ب l'APJ، ملي كيوصل عاوتاني للحبس. بعد النهار كانت الماكلة كتدخل حتى المحكمه، هني الماكلة الكارو كيحيدو لك ملي كتكون داخل، كاسكت كيقول لك حطو السوارت، فلوس، حط التليفون، حط كلشي اللي عندك. هاد كتدخل قلبوك، هاد كتدخل للمحكمه، تولي تسعى حتى الكارو تما. الا دخل شي واحد الكارو مدككا وكيقول له مكيفني ولا مخلي رزقو، وهكا كيعجبهم الحال ويمشي للحبس. طلعوه للحبس بنادم كي كيدخل على باب الحبس دور وجهك للحيط، كيبقى واقف دور وجهه للحيط. فملي يقول لك بلا مدور وجهك للحيط ودور وجهك للحيط يسبك في ال civil راسك ما سمعتيش وتهنى كاع وترتاح. خالي يا سيدي سبني سب غير والدين، دير راسي ما سمعتش، طرش وعوار وزيزون، كنشوف ما كنسمع ما كنهضر وسير بحالك. كيبقى مدور وجهه للحيط، يفتحوا راه المينوطات كيبقى مدور وجهه للحيط. هذاك الصليب كيتناماو عليه الموظف، هذاك الصليب على الجهة السرقة، طراق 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 سير يتسقل، كيبقى كياكل وحاني راسو. الا رد الهضرة مشى كفتها خبرها مشى، يبداو يردوا له ظهرو هرطب من كرشو. انا زيد كيدخلوا للكريفه عاوتاني راه قرع البنادم، دخل حيدوا البنادم حوايجو، كيخلقوا الله، كيقولوا له قرد، يضربوا له على ظهرو كحه، وكيعجبوه بنادم الحال. هو زائد ملي كيدخل كيمشي عاوتاني للحمام، الحمام ما فيهش تلفازه، كيدوز ليلة ولا يومين تما، خصوصا جابوهم بالجمعة، كيجيبوا البواج تاع الجمعة والسبت والحد كيعمر حتى الاثنين في الصباح عاد كيفيكسي، كيوليو ناعسين بحال السردين. عارف داك الشيء، عارف داك الزمت والعذاب والقهرة وهادي بزاف د الحوايج. وهكا كيولي الشفرة ويمشي يقلب على الكراج، ولا يمشي يسرق التليفون، يمشي للكراج. الا ما كيجيوش عند والديه عاد الا شاف شي ولد حومته وحن فيه ولا هادي ولا شي سري ولد كيطمع اخاي، مشيت ويا الشرطة شي كبيبات باش نبدل. هو انت دخلتي على الاول الجقير من l'APJ، الجقير في المحكمة في الحبس، وهادي خلي بنادم غير في السجن. ملي كان صغير هكا اخاي خرج ناكل في دارنا اللي كتب الله، وخرج للقهوة نجلس شوف شي عشيب شي مويتيره، سير لهنا ولا سير على رجليك ولا سير غير طالق رجليك كتساوي انت وغير بوحدك كاع، غير مع راسك، سير كتصدر مع راسك على الحبق وعندك الربح. سير ما يتطرقوا عليك دابا، راه مطرقين عليهم عاب الساعة دابا وحده وقسمين مطرقين عليهم، سير حتى 3:30 عاد كيفتحوا عليهم يخرجوا يدوروا ربع ساعة ويولي يرجع عاد سير حتى لغدا في الصباح. وهكا بنادم كيعجبو تعجبوه ويمشي للحبس كيدوخوني انا هاد الناس هاد، بحال بنادم ما عندوش العقل، ما طالع لك الحياة في راسك. سير هجر سافر خرج خوي البلاد وسير تخدم على راسك، سير شي عربية عيش، ماشي بلا ما يخدم غير في البني، والبني راه الناس كتصور فيه 12,000 فرنك 100 درهم كيخدموا فيه غير الرجال. شي المارشيات يخدم يدير غير تفريشه ويبيع ويشري. لا نمشيو مع هادشي، خصو يفيق في الصباح، خصو يضرب الجوال في الدرب والناس كتشوف فيه، والبنت اللي دازت واخا بنت حومته وخوت اصحابو كان يتصور عليه يتصر عليا فين هكذا وما عندوش 4 ريال وفين هكذا، ويجال ويتسب ويخرج من دارهم كيندب، مو ما عطاتوش ولا با ما عطاش بنادم كيخرج والله يعطيني دايرة والفعل هذا. علاش داكشي؟ الانسان راه هو اللي يخدم بعقلو، يتبع الشيء اللي خدم بنادم بعقلو وتبع دماغو عمرو يتدمر. علاش حنا ملي كنعاودو لكم هاد القصص راه والله العظيم حنا دوزنا، ما نكذبوش عليكم، سرقنا وضربنا وعلى الحشيش بعنا الشراب ديك الشيء كان شحال هادي في عقل الصغر، ما كناش كنلقاو اللي يورق لنا يقول لك اجي فلان هكا بوز فين غادي في هاد الطريق صح، ما كنلقاو غير اللي يقول لك زيد يلاه نمشيو ندورو، يلاه نمشيو نسكرو، يلاه نمشيو نضربو فلان، دير مو داك فلان راه قالو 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 قالو، حتى كتسمع من العاجزين كتمشي كتجيبها باش تقلب عليه. ولكن كان الخير حتى ملي كنا كنتكتفو كان الخير، ملي كتوصل لباب عين قادوس كيجيك الخير، يلاه دخلتي كيجيب لك كاشر فرماج هادي التواشي، يجيب لك بلا الكوش، يجيب لك حوايج باش تبدل فيطه. ملي كتدخل عاوتاني شي بيس كدوز غير 3 ايام ولا 4 ايام كتولي لاعب، غتبيع الجوانات libre وتقمر تخرج من هنا لهنا بحال في حومتك، التليفون كاين باش تهضر، مع عشرانك، مع هذا، مع شحال من خطره غير التليفون كنا كنصيفطو لهم، كيتسخرنا من هنا لهنا، دوز لي فلان الا خلي الصخيره ويصيفط لك العبيره ياك. المهم كيحفر بنادم على راسو. دابا بنادم فاش غيصور هذا على الله خوتي، اش غيصور بنادم من هاد الحبس؟ غينقاد وسكن واخا فيه القمل وفيه الترهبيج والجربه اللي ما فيهش الجربه اللي ما كينقيش راسو، وهذه كان فيه الخير. دابا بوركايز فيه الماء سخون والقمل باش حس بنادم بزاف، حبس عامر وانت كتشوف تسمى تشوف عاد خرج شي من الحبس مرحبا ما غير تعرفوا كيطرطقوا، عاد خرج شي من الحبس وعارف شنو كاين، عارف نيت تدبر نيت حاجة، كاينش اللي كيفك تاكارو البطاطا ما كتدخلش، كتدخل تشري غير البصله من الحانوت وتشري مطيشه باش تصوب شلاضه، وكيولي بنادم يمشي للحبس. يا الله عرور، واش ماشي الحماق اخوتي؟ راه المعاود حماق ومصنت بعقلو. قولوا ليش ماشي الحماق اللي كيقلب في هذا الوقت يمشي للحبس، سواء في الصيف، سواء في البرد، سواء في الشتاء، سواء في الظل، سواء في كلشي. ما صالحش خص بنادم يخدم دماغو الا بغى يعيش في يعيش ويعيش سلمي. اما اللي بقى كيقلب على الفاني يخرج يلقى راسو لا ام لا اب، لا مستقبل لا والو. علاش خصو يقلب؟ علاش شحال واحد مسكين كيمشي يشنق راسو، شحال واحد ما كيلقى حتى شي حاجة، كيلقى شي اللي يحن عليه، يحن عليك ما كاينش. الحنين هو الله سبحانه وتعالى، وكل بنادم كيدير لراسو ويدير لعقلو. حنا ضربنا انا ضربت 3 ساعات في السيفيل، ولكن كان الخير وليت صورت الفلوس. دابا غتولي ضرب 20 عام دابا تخرجت معاك 4000 لا فايله دخلت عليك. دابا اللي بيت ولقاو عندك 2 دروسات الكار ولا 3 مفتوحين، منين جاوك انت ما كتخرجش في الزيارة، كاع عندك 2 دروسات ويسطو طرس ديال الكولواز ولا الماركي، اذا كتقمر، اذا كذا، اذا بزاف د الحوايج. الا قلتي لهم ديالي منين جاوك، عطينا البونات، داكشي بالبون كيتقيد، هذاك البون كيبقى فيه خديتي كارو طرس كذا، خديتي كذا، خديتي كلشي محسوب فيه. حتى الا عطيتيه البون كيقول لك كتكمي، كتقول له انت ما كتكمي حتى باكية من هاد الكارو كاع كامل، دخلتيه ترس هاد السيمانة كميتي منو حتى باكية، تولي فيه بزاف د الحوايج. خصنا نخرج شي واحد من داك القتال، هذاك الحراقه، كل ما الحراقه هما الشكامه، يخرج يصوب لك نقول له راه كيقمراو في البيت ولا كيتزايدوا على الماتشات ديال الكره، تم داخله العصابة بالزمخموخه تبا غارو اللي في البيت كله كيديوه العصا وكيفيكسيو بنادم بس على رزقه. شو الحبس كيولى وهكاك بنادم كيقلب على الحبس. حنا ولينا كنسمعو غير حس الحبس، بنادم كيخرج من الحبس كيجي كيسلم علينا كيبغي عاد كنقول له راني عارف اخاي، راني عارف، ودير عقلك اصاحبي، انت الشيء الحبس. واحد النهار الاول كتهضر معاه كتقول له دير عقلك، كيقول لك اصافي راني ساليت، دوزت 3 ايام ولا 4 ايام كتلقى منوض الفضيحة. بحال هكا كنوليش نهضر معاهم، ندوز نقول له فين، كيقول لي كي داير اخاي عزيز، وتمشي بحال نهضر معاه وعاد خارج وعارف الصمت وعارف بزاف د الحوايج. هاد ما انت عارف الا وقتي بهاد الحدوره راك صعيب باش تطلع. كنقول لك راه تما راه ما صالحاش تهبط مسمى، هو لا كيهود لك مسمى، الان عكسنا كيدير هو اللي قال له عقله مرا مريقل. شكون المريقل؟ المريقل هو اللي كيفيق في الصباح كيلقى راسو ناعس في دارهم، حدا والديه حدا خوتو، وينوض يفطر مع راسو على خاطره ويفطر ويتكسر ويبدل الحويجات ويحيد هاد البياسات ويحطهم عندهم المهمة ديالو اللي يخليها له يتصبل ولا خوتو وهذا، يبدل حويجاتو ويفطر ويخرج على راحته. ماشي بحال في الصباح كدير التوليه والسكسكس كاع هاد لابي طويل، خصوصا في الهربه في البرد عاوتاني طويل مع 8:30 4 كتسلقش الرواله حتى 10 د الليل، انت غير جالس حدا عباد الله. واحد اخر عاوتاني كاين شنو كيديروا المسامر، زيدكم واحد القالب عاوتاني مسامر الحباسه، حجره كبيرة فين كينعس بلاصتو، كيجي كينقص لك واش ما كيتلقاوش حتى الحيط، كيخليه كروه بحال دابا هكا من هنا اللي باش يجي واحد اخر حتى الا جا شي صاحبو ما يجاريهش معاه ما ينعسوش معاه. كيحط فيها سويشيات ديالو. حتى بغيتي تجلس تجلس غير في الحريف، هو طالق عليك رجليه. ملي يبغي ينعس يقول لك عندك اخي خليني الناس، تخليش مني تجبد في بلاصتو حقو. واحد اخر لا كيدير ليه قال عقلو ويمشي ويتبهدل ويجلس على وحده. اش ما نقول لكم، عين على حاله. الشيء اللي مازال كيفكر يمشي للحبس راه ما عمرو يطفر. كتكسب على بنادم. كاين اللي ما دايرش، كاين اللي ما دايرش كيخلي له شي واحد ال plan مثلا، كاين هذاك كيمشي للحبس كل دقيقة بالحسنات. علاش ما دايرش، ما دارش مثلا المصاريف، واحد اخر كيضيع عليه الباطل، كيحط له شي واحد شي plan ديال كذا ولا كذا، كيصردوه يديروا له القالب يصيفطوه للحبس. هذاك كيكتاب عليه الحبس. هذاك الله سبحانه وتعالى كيعطيه الصبر. علاش كيكون ما دايرش؟ شي بحال الاخر كيكون داير مثلا سارق ولا ضارب فلان ولا هادي ولا عارف راسو شنو داير، صافي كيقول لك انا حبسي في البلاصة غيدوز. يمكن في البلاصة كيدوش، كدوز على بنادم وما كيحش، وهكاك كيولي يداباز ويولي يدير المشاكل ويخرج ويدير. ومرة واحدة الحمام في السيمانة، واخا معاك الماء سخون، مرة واحدة الحمام في السيمانة با كيدير يمشي للحمام وما عندوش الشامبان، ما عندوش الصابونه، ما عندوش الفوطه باش يمسح، ما عندوش الحوايج باش يبدل، اكس بالنكس، وما كاينش اللي يعقل عليه. ماشي بحال شحال هادي ملي كنا في عين قادوس ولا في قرية ولا كتلقى الرجال غير كتسمجي، كيعطيك فوطه، هذاك كيعطيك كيطمه، هذاك كيعطيك صندال، هذاك كيعطيك كاسكات، كواش الخير. سير كتحل غدا كتصبح غادي تتحمل ولا تدوش في البيت ولا بزاف الحوايج. دابا لا، دابا كتدخل كيبقى مسكين داك الحوايج صافي شفق عليه شي راجل شي عشير وضرب الحبس بزاف، كتلقى الخير في ديك الحباسه اللي ضرب الحبس بزاف. ما هذا الدراري دابا كارو ما يعطيكش، واخا عارف الحباس ولد حومته زيدك بغاتكش على الكارو، كيدور مع واحد اخر بالرالي كيتسارى معاه ويكيف واحد اخر بالرالي وما يعطيكش، انت اللي ولد حومته. علاش كيبغي يتشفى فيك؟ شحال هادي لا تما جاي ولد الحومس بنادم جيبو عندو للبيت، كي كيجي ولا ما جابوش عندو للبيت كيمشي لبيت واحد اخر فين هو فلان نعسو معاك اخاي، كيقول له واخا جيب لك بكيه ديال الكار، طرف الحشيش هادي تويشيات خرجها فيها التواشي كويشات العيبات، كيحن عليه كيحسوش. لا غدا في الصباح كيجي وراه يديه عندو للبيت يتغمر يدمق، يقول له كينعسي بخير لا بكي، كيحس بان داك اللي جابو جاني كيحس بان راه ماشي في الحبس، راه عنده اللي يحن عليه. دابا لا، دابا قال له غير كيفني يقول له، وعاد دابا كتبقى تقريان، لا عاد خرج الشيء، ها عجبك الحبس، ها بغيتيش تسالي، ها بغيتيش دير، ها كتعرفش تعيش في كيولي واحد اخر يقول لك ما كتعرفش تعيش في ال civil، وراه vrai راه بنادم ما كيعرفش يعيش في ال civil. مثلا انت عاد خرج الشيء ضرب 15 يوم ومشيت دابز انا ولا انا الشفرة، الطريق ديال الشفرة ما عمري شفتها فيها، ولا جا عندنا بنادم غير بموس الخضرة قول له اخاي حزم حدايا اخاي الله يستر، ولا انا جاي دير الطريق كتشري الصداع، سواء تجي مع غير وقف حداك تجي شي brigade هو داير الكارثة وتجي انت يشكلوك يديوك، انت كنت جاي جالس معاه هو دار الفعلة في جهة اخرى، مثلا سرق، مثلا ضرب، مثلا دار شي كارثة وجا لحداك، ما تمشيش للكراج ما تمشي له تا انت. نو شنو اللي خصو يفهم ويعرف شنو خصو يدير، يسير الحياة ديالو باش ما يطيحش اللي طاح فيه بحال هاد الراجل بحال هاد الرجال كاملين. حتى هذا اللي مشى للحبس تا هو خونا ضرب معنا الحبس قديم وظريف اللي عمرها سلعه وكيحشم مفيش تصارى وبطل، ولكن ملي كتجي هكا خصنا مثالي تبديتيها مع الواله شو ما كتكمل هذا الرواقله هما اللي كيساليو من الحبس. خصك كيقول لك اخاي هاد بقاش معاهم ندوزو الحبس، كيسالي كيمشي للحيط الحيط، كاين اللي يدخل الحال مع 8 9 الليل يدخل بيه حالته كيتهنى، الله اكبر كبير مسكين بصح كثير على كلمة الحق. هنا خص بنادم يعرف من راسي شحال خطره والله الا كندخل مع 7. مرة مع 8 د العشية وندخل بحالي، شعلت التلفزيون وجلست كنتفرج وناكل لك التبرة، بغيت ديني الناس كنشهد والقريعه د الكشاب حدايا د المويه، وكنعس نهار الصباح كنفيق فوق نهار الشقل يا 12 يا 1 يا 2 يا 10، كاين نهار ما خرجتش من الدار وعندي الربح شري الصداع. كتكون من الخير داكشي كامل من الخير. هي حاجة اللي تجنبتيها راك تنجح، ما تجنبتيهاش راك تمشي للكراج. انا كنقولها لكم اخوتي، ديما كنقول لكم اللي ما مابونيش مع خوكم بوزي يدخل يتابونا، بلا ما تنساوش التغميسه تغمسوا غمسوا commentaire الزوله القبيح، ما عندناش المشكل باش تجي مع تلقى راسكم الفراج. اخوكم بوزي ها هو مشى. ديما كنقول لكم قبل ما نبداو ولا كنختموا، اللي مريض دعيو معاه الله يشافيه، اللي في الحبس دعيو معاه الله يفاجئ عليه اخوتي، الله يفاجئ على اي راجل. تحياتي ليكم، تحياتي للمغاربة كاملين داخل الوطن او خارج الوطن. ديما كنقول لكم عاش الملك الله ينصر سيدنا. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدخل.